أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث صل على محمد وآله فخلصنا من النار يا رب. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا غريم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المهار يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من غامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا غاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والغضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا باسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. منم که عمری در اشتباهم، منم که عمری در اشتباهم، مرانم از در که بی پناهم، مرانم از در که بی پناهم. بیا بگذر تو از گناهم، الهی یا صانع كل مصنوع یا خالق كل مخلوق یا رازق كل مرزوق یا مالک كل مملوک یا کاشف كل مکروه یا فارج كل محموم یا رائم كل مرحوم یا ناصر كل مخذوم یا ساتر كل معیوب یا ملجأ كل متروک.
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا غبيل يا مديل يا منيل يا مغيل يا مهيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتعيرين يا قياس المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا أون المؤمنين يا راغم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملطف يا مبين يا مؤول يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مغسل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. در این دل شب تو دل نبازی منم فقیر و تو بی نیازی منم پریشان تو چاره سازی الهی الله یا فارج الهم یا کاشف الغم یا غافر الذنب یا قابل التوب یا خالق الخلق یا صادق الوعد یا موفی العهد یا عالم السر یا فالق الحق یا رازق الانام. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا ربي يا ذكي يا بديع يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أظهر الجميل يا من ستر الغبير يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك السير يا
حسن التجاب يا باسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل النجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيئة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرار يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب به این فراز که مرسی خیلی دوست دارن خودشونو کنار بیت الله الحرام ببینن اونا که آرزو دارن شب بگیرن خدایا تو را قسمت می‌دهیم به آقا امیرالمؤمنین سفر بیت الله الحرام را نصیب و روزی همه اونهایی که عاشق هستند عاشق این سفر میخوان بیان اونجا کنار بیت الله الحرام خودشون در اون سرزمین وحی ببینن خدایا قسمت و روزی همه این سفر رو بفرما یا رب البیت الحرام یا رب الشهر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الرکن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیت والسلام یا رب القدرت فی الانام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث
الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا هرز من لا هرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا انیس من لا انیس له، یا امان من لا امان له. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم اني اسألك باسمك يا عاصم يا غائب، يا دائم يا راغب، يا سالم يا راكب، يا عالم يا قاسم، يا قابض يا باسم. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. خدای منم که عمری تباه دارم، منم که روی سیاه دارم. شب مناجات خدای منم که عمری تباه دارم، منم که روی سیاه دارم، به قدر کوهی گناه دارم، به قدر کوهی. اومدم چه کنم؟ الهی علف الهی علف، یا عاصم من استعصم، یا راحم من استرحم، یا غافر من استغفر، یا ناصر من استنصر، یا حافظ من استحفظ، یا مکرم من استکرم، یا مرشد من استرشد، یا صریخ من استصرخ، یا معین من استعان، یا مغیث من استغاث. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. خدای تو را قسمت میدم به آبروی امیرالمؤمنین همه ما رو امشب مورد رحمت خودت قرار بده. یا عزیز لا یضام، یا لطیف لا یرام، یا قیوم لا ینام، یا دائم لا یفوت، یا حی لا یموت، یا ملک لا یزول، یا باقی لا یفنا، یا عالم لا یجهل، یا صمدا لا یترم، یا قوی لا یدعو. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم اني اسألك باسمك يا احد يا واحد، یا شاهد و یا ماجد، یا حامد و یا راشد، یا باعث و یا وارث، یا ذات
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا كريم السعد، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف السن، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق، يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي، يا شافي، يا مافي، يا منافي، يا هادي، يا داعي، يا غادي، يا راضي، يا عالي، يا باقي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مفزع إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجا منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو،
یا من لا یعبد الا هو سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا خیر المرحومین یا خیر المرغوبین یا خیر المطلوبین یا خیر المسئولین یا خیر المقصودین یا خیر المذکورین یا خیر المشکورین یا خیر المحبوبین یا خیر المدعوین یا خیر المستانسین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب به روز محشر ضرور سیاهی تمام عضوم دهد گواهی موقعی که دیگه مهر میزنند این لبها اعضا و جوارح به سخن میاد خدا رحمم کن به روز محشر ضرور سیاهی تمام عضوم دهد گواه به جز تو نبود مرا پناهی به جز تو نبود مرا پناهی کیه دامن و نجاتم بده ببین علی چی میگه در فرازی از دعای کمک میخونیم الهی و ربی من لی غیرو به جز تو نبود مرا پناهی الهی الله الهی الله الهی اللهم انی اسألك باسمك یا غافر یا ساتر یا قادر یا قادر یا فاتح یا کاسر یا جابر یا باکر یا نادر یا ناصر سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من خلق فسوا یا من قدر فهدى یا من یکشف البلوى یا من یسمع النجوى یا من ینقذ الغرقى یا من ینجی الهلكى یا من یشفی المرضى یا من اضحك وابكى یا من امات واحیا یا من خلق الزوجین الذکر والانثى سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من فی البر والبحر سبیل یا من فی الآفاق آیات یا من فی الآیات برهان یا من فی الممات قدرت یا من فی القبور عبرت یا من فی القیامت ملک یا من فی الحساب عیبت یا من فی المیزان قضاء یا من فی
الجنة ثواب يا من في النار عقاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتعيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في أفه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا غريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أغنى من كل قدير يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مسنون يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مبهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا غريبا غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله النور سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا من عطاؤه شریف، یا من فعله لطیف، یا من لطفه مقیم، یا من احسانه قدیم، یا من قوله حق، یا من وعده صدق، یا من عفوه فتح، یا من عذابه عدل، یا من ذکره هول، یا من فضله امین. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفسر يا مبدل يا مضلل يا منزل يا منبر يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. تو هم کریمی خدای من، تو هم کریمی، تو هم مجیری، چه می شود تو بپذیری گناه ما را ندیده گیری، گناه ما را ندیده گیری. الهی یا من یرا ولا یرا، یا من یخلق ولا یخلق، یا من یهدی ولا یهدا، یا من یحیی ولا یحیی، یا من یسأل ولا یسأل، یا من یطعم ولا یطعم، یا من یجیر ولا یجار علیه، یا من یغنی ولا یبغى علیه، یا من یحکم ولا یحکم علیه، یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نعم الحسين يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم الغريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسا عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا مغيثنا يا
حبيبنا يا طبيبنا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السهار والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلام والأسرار سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغ إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاءه يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا رب يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أظهر في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغاث الغاث خلصنا من النار يا رب. یا حبیب من لا حبیب له، یا طبیب من لا طبیب له، یا مجیب من لا مجیب له، یا شفیق من لا شفیق له، یا رفیق من لا رفیق له، یا مغیث من لا مغیث له، یا دلیل من لا دلیل له، یا انیس من لا انیس له، یا راحم من لا راحم له، یا صاحب من لا صاحب له. سبحانك یا لا اله الا انت الغاث الغاث خلصنا من النار یا رب. زبار عصیان قدم خمیده، زمین کنم که به اشک دیده. خدای من ببین که کارم کجا رسیده، تو بیا در خونه تو نان سر بدم، دست گداییمو به سوی تو بردارم، فریاد بزنم الهی یا کافی من استکفا، یا عادی من استهدا، یا قالع من استکلا، یا راعی من استرا، یا شافی من استشفا، یا قاضی من استغضا، یا مغنی من استغنا، یا موفی من استوفا، یا مقوی من استقوا، یا ولی من استولا. سبحانك یا لا اله الا انت الغاث الغاث خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألک باسمک یا خالق یا رازق، یا ناطق یا صادق، یا فالق یا فارق، یا فاتق یا راتق، یا سابق یا سابق. سبحانك یا لا اله الا انت الغاث الغاث خلصنا من النار یا رب. یا من یقلب اللیل والنهار، یا من جعل الظلمات والانوار، یا من خلق الظل والحرور، یا من سخر الشمس والقمر، یا من قدر الخیر والشر، یا من خلق الموت والحیات، یا من له الخلق والامر، یا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، یا من ليس له شريك في الملك، یا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك یا لا اله الا انت الغاث الغاث خلصنا من النار یا رب. یا من یعلم مراد المریدین، یا من یعلم ضمیر الصامتین، یا من یسمع انین الواهمین، یا من یرا بکاء الخائفین، یا من یملک حوائج السائلین، یا من یقبل عمر التائبین، یا من لا یصلح عمل المفسدین، یا من لا یضیع اجر المحسنین، یا من لا یبعد عن قلوب العارفین، یا اجود
أبدا أجبدي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطا يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل السلام يا قديم السلام يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاه يا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدماني يا من عصمني وكفاني يا من عافظني وكلاني يا من أعزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من آنسني وآواني يا من أماتني وأحياني سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يحب الحق بكلماته يا من يقبل توبة عباده يا من يهول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاد كل شيء لأمره يا من السماوات مطويات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا
مهی یا سریع و یا بدی یا کبیر و یا قدیر یا خبیر و یا مجیر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب خسته دل آمدم روی سیاهی دارم خدای من کمر خم شده از بار گناهی دارم بس که اندوه گرفته از دلم را یارم در حریمت بنگر ناله و آهی دارم الهی علم یا حیا قبل كل حی یا حیا بعد كل حی یا حی الذی لیس کمثله حی یا حی الذی لا یشارک حی یا حی الذی لا یحتاج الی حی یا حی الذی یمیت كل حی یا حی الذی یرزق كل حی یا حیا لم یرث الحیاة من حی یا حی الذی یحیی الموتى یا حی یا قیوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا من له ذکر لا ينسى یا من له نور لا یطفى یا من له نعم لا تعد یا من له ملک لا یزول یا من له ثناء لا یحصى یا من له جلال لا یکیف یا من له کمال لا یدرک یا من له قضاء لا یرد یا من له صفات لا تبدل یا من له نعوت لا تغیر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا رب العالمین یا مالک یوم الدین یا غایت الطالبین یا دهر اللاجین یا مدرک الهاربین یا من یحب الصابرین یا من یحب التوابین یا من یحب المتطهرین یا من یحب المحسنین یا من هو اعلم بالمهتدین سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيع يا رفيق يا حفيظ يا معين يا مقيت يا مقيس يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا من هو احد بلا ند یا من هو فرد بلا ند یا من هو صمد بلا یا من هو وتر بلا کی یا من هو قادم بلا ند یا من هو رب بلا وزیر یا من هو عزیز بلا ذل یا من هو غنی بلا فقر یا من هو ملک بلا عز یا من هو موصوف بلا شبیه سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من ذکره شرف للذاکرین یا من شکره فوز للشاکرین یا من حمده عز للحامدین یا من طاعته نجات للمطیعین یا من بابه مفتوح للطالبین یا من سبیله واضح للمنیبین یا من آیاته برهان للناظرین یا من کتابه تذکرة للمتقین یا من رزقه عموم للطائعین والعاصین یا من رحمته قریب من المحسنین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من تبارک اسمه یا من تعالی جده یا من لا اله غیره یا من جل ثناؤه یا من تقدست اسماؤه یا من یدوم بقاؤه یا من العظمة بهاؤه یا من الكبرياء رداؤه یا من لا تحصى له یا من لا تعد نعماؤه سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا العرش المجید یا ذا القول السدید یا ذا الفعل الرشید یا ذا البطش الشدید یا ذا الوعد والوعید یا من هو الولی الحمید یا من هو فعال لما یرید یا من هو قریب غیر بعید یا من هو علی کل شیء شهید یا من هو لیس بظلام للعبید سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لا شریک له ولا وزیر یا من لا شبیه له ولا نظیر یا خالق الشمس والقمر المنیر یا مغنی الباس الفقیر یا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر
العظم الكثير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسب يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا ظاهر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بتوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تأزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بعلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصبر في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا بر يا
سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير معروف ورب يا أفضل معبودا وبر يا أجل مشكورا شكر يا أعز مذكورا ذكر يا أعلى محمودا ومد يا أقدم موجودا طلب يا أرفع موصوفا بصر يا أكبر مقصودا قصر يا أكرم مسؤولا سؤال يا أشرف محبوبا أولاد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مبدأ الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنا فقهر يا من ملك فقدر يا من بطن فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهفيه الفكر يا من لا يدرك البصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا مانع يا ضارع يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا غائر الأرضاء يا رافع السماء يا أنيس الأسفياء يا أبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يغضب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مكرم يا مرحم يا معطي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أول كل شيء وآخره يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وصانعه يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابض كل شيء وباسطه يا مبدئ كل شيء ومعيده يا منشئ كل شيء ومقدره يا مكون كل شيء ومؤمله يا محيي كل شيء ومميته يا خالق كل شيء وبارسه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير عامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داعي ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن أساء عليه يا من هو في عظمته رهيب يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قدير يا من هو بمن أراده أليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني
أسألك باسمك يا مسبب يا مرقب يا مقلب يا مؤقب يا مرتب يا مخوف يا مؤذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من علمه صادق يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من قضاؤه قائم يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يشغله سونا سام يا من لا يمنعه فعل أنفه يا من لا يلهي قول أنغاو يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه إلهاه الملحي يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب رسیدیم به آخرین فراز آی جوشن جهان انشالله که بازم خدا به تمام بده عمری بده شب‌های قدر دیگری هم درک کنه خدایا تو ماه مبارک رمضان و شب قدر و آخرین شب قدر عمر ما قرار مده یا حلیما لا یعجب یا جوادا لا یبخل یا صادقا لا یخلف یا وهابا لا یمن یا قاهرا لا یغلب یا عظیما لا یوسف یا عدلا لا یهین یا غنیا لا یفتقر یا کبیرا لا یصغر یا حافظا لا یغفر سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد